السلام عليكم، كي دايرين الاخوات؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي على هاد الغبي، هاد الغبورات. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. واليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الملاوي اللي كيجيو رائعين وبطريقه صحيه وبنانين ان شاء الله، وبطريقه ديال التوريق اللي سهله. كنتمنى تعجبكم. فبالنسبه للمقادير البنات، كيف ما عودتكم دائما مقادير صحيه وسهله وبسيطه ومتوفره في كل بيت. كنحتاجو جوج ليف ديال دقيق الفرينة او دقيق القمح الرطب كيف ما كتشوفوا، مغربل من الخاله ديالو رقيقه. بالنسبه للاخوات اللي كيقولوا لي واش هذا دقيق ابيض، راني كنظن شرحته شحال من مره انه هذا هو اللي كيصوبوا منه الدقيق الابيض، وانا كناخذه وكنقيه وكنطحنه على يدي، يعني ما فيه حتى شي اضافات، ما فيه حتى شي حاجه اللي مضره. وكنحتاجوا زلافه ديال دقيق القمح الكامل. كنحتاجو شويه ديال الملحه، معلقه ديال العسل الحر، وشويه ديال الخميره. انا ما كانش عندي البنات الخميره معجونه متوفره، الا كانت عندكم الخميره البلديه فيكون من الافضل. وكنحتاجو زيت الزيتون والزبده بلديه للتوريق، وكذلك كنحتاجو واحد زلافه صغيره ديال دقيق القمح الكامل اللي محيده منه النخال الغليظه ديالو، باش غادي نورقوا ان شاء الله هاد الملاوي. فاول حاجه كنديروها البنات هي اننا كناخذوا يعني الدقيق الفرينه، غادا نديرها في البول ديال العجانه. بالنسبه لهاد الملاوي كيكونوا ساهلين وطريقه ديال التوريق سهله. حبيت انني نبارطاجيها معكم، وسمحوا لي الا غبرت عليكم البنات، عندي مواضيع كثيره وصراحه ما عنديش الجهد بزاف باش نقدر واقفه في الكوزينه ونحضر وصفات. غير سمحوا لي، ان شاء الله غادي نرجع معكم نولي شويه بخير وعلى خير وانا معكم. كيف ما كتشوفوا فضفت مكونات كامله اللي عندي. كنبدا نضيف ليها الماء اللي دافي تقريبا بارد، بشويه بشويه حتى كتجمع لينا العجين على هذا الشكل. كيف ما كتشوفوا البنات حتى كنحصلوا على هاد العجين هكا اللي غتكون متماسكه مع بعضياتها ومدلوكه مزيان. صراحه انا ما كنقصحش العجينه بزاف، كنقولها لكم دائما، يعني كانت مقاس حامه خفيفه باش تجيني سهله في التوريق. كيف ما كتشوفوا خصها تكون على هاد الشكل هانتوما. غادا نديرها فوق سطح العمل، غادا ندهن بواحد شويه ديال زيت الزيتون ونوريكم كيفاش غادي نشكلو ان شاء الله. بحال هكا خصها تكون ضروري. وهنا البنات من بعد ما كيف قلت لكم حيتها من العجانه، فكنحاول نعاود يعني نجمعها بيدي بحال هكا على هذا الشكل، وغادا نشكلها على شكل كويرات. نتوما اللي كتحكموا في الحجم ديال كل ملويه، يعني على حسب الحجم، واش بغيتو كبير ولا صغير. صراحه هذا الحجم عطاني الملاوي شويه كبارين، ولكن غادا نوريكم واحد الطريقه اللي غادا تخليكم تحصلوا يعني كل كرة غتحصلوا منها على جوج ديال الملويات اللي ساهلين بطريقة بسيطة. كيف ما كتشوفوا البنات، فانا كنت هنا بديت صراحة خليته يرتاح واحد شوية وكنبدا نورقها بهذه الطريقة. كنظن طريقة معروفة، وانا غير حبيت انا نبارطاجي معكم بطريقة صحية. كنستعمل هنا البنات زيت الزيتون باش كندهن به سطح العمل، وذوبت الزبده اللي عاودت عليها واحد شويه ديال زيت الزيتون، يعني بحال اللي كنديروا الملاوي العاديين. كيف ما كتشاهدوا كنحاول نورق العجين، واخا يتقطع لكم ماشي مشكل، انا هنا ما كنت ما دهنت سطح العمل مزيان. هذا علاش قلت لكم دهنوه مزيان مزيان باش ما يلتصقش لكم. هذا علاش انا لصق ليا شويه او تقطع، ولكن ماشي مشكل البنات، كنقدر نتحكم في العجين ماشي مشكل. فكندهنها بواحد شويه ديال الزبده بلديه على هذا الشكل، وكناخذ هذاك دقيق القمح الكامل اللي وريت لكم، وغادا نبدا نشكلها بهذه الطريقه. كنجيب يعني من بعد ما قرصتها مزيان، كناخذ الجوانب ديالها كنتنيهم على جوج، وكنعاود ندهنهم شويه الزبده، وكنعاود ندهنهم بشويه ديال دقيق القمح. صافي البنات، وكنبدا نقرص هكا وكندهن بالزبده تاني المره الثالثه، وكنرش بشويه ديال الدقيق، وانا كنلوي على هذا الشكل. يعني حاولوا ما تزيروهاش باش ما تجيكمش قاصحه. فكنستمر البنات على نفس الطريقه. كيف ما كتشوفوا الطريقه كنظن واضحه، بسيطه جدا وسهله. تقدروا تصغروا الحجم ديال الكرات باش يجيكم يعني الحجم ديال المليويات صغارين ويجيكم حتى ساهلين. انا حتى الطريقه جاتني صراحه سهله،
وكاينه طريقه اخرى اللي فات لي وسبق لي وشاركتها معكم في الملاوي اللي معمرين بالزيتون الاسود. وهنا البنات كنقسمها على جوج باش تعطيني ملاوي صغار، وهذه درتها وحده كامله باش عطاتني ملويه كبيره. ومن بعد البنات كيف ما كتشوفوا كنت مازال ما كملتش يعني العجين اللي عندي كامله، ولكن بديت كنقرص عفوا في الملويات اللي حضرت الاول. درت المقله كتسخن كيف ما كتشوفوا، وكنحاول هكا يعني كنطيبها نخليها كتشوفوا يعني بطريقه واضحه. هاد الملاوي البنات كيجيو صحيين، تيجيو لذات، تيجيو ناشفين، ما كيضروش في المعده. تقدروا تناولوهم نتوما وليداتكم كاملين. انا هاد اللي خصكم تفهموا الاخوات، بعض الاخوات كيحكروا عليا على شي وصفات، ولكن اللي خصكم تفهموا ان هاد القناه واخا كنتكلم فيها مع صحاب السرطان، ولكن راه كاينين الناس اللي عاديين طبيعيين كيتابعوني، يعني حتى هما كيقدروا كنبغيهم ياكلوا وصفات صحيه، يطيبوا بطريقه صحيه، يستغنوا على بزاف ديال الاشياء. يعني ملي تشوفوني كنضيف الحليب ولا كنضيف ياغورت طبيعي ولا شي حاجه اللي كتظنوا كتقولوا لي ممنوعه، ولا اللحم ولا هذا، فكنستسمح منكم، لان كاينين ناس اللي كيبغيو كيطلبوا مني وصفات صحيه، ويعني ياكلوا اللحم بطريقه صحيه، ياكلوا ياغورت طبيعي في شي حاجه بطريقه صحيه. انا كنقدم لكم الوصفه وانتم تقدروا تحكموا فيها كيف ما بغيتوا تنقصوا شي حاجه تنقصوها، بغيت تزيدوا زيدوا. كنتمنى يعجبكم، كنتمنى هاد الملاوي تجربوهم لانهم صراحه لذاذ. غيروا طريقه الطبخ ديالكم، غيروا الدقيق ديالكم اللي عندكم في الدار، خذوا الدقيق الصحي. وهذا البنات هو الملوي اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. كنتمنى انني نقدر وضحت لكم واحد الطريقه اللي يعني سهله وبسيطه باش نتوما ما تحرموش نفوسكم وديروا مليويات. حاجه ناكد لكم عليها، ضروري البنات ما ديروا شويه ديال الخميره، يا اما المعجونه يا اما الخميره البلديه. هي اللي كتخليه هكا كيجي ناشف وكيجي يعني محلول ولذيذ وما كيجي حتى رطب. هنا البنات سمحوا لي كنت كنصور بيدو كنقطع بايد، ما عرفتش كيفاش نقطع، سمحوا لي، وكنت ضاربه صبعي. فكنت كنحاول باغا نوريكم يعني انه مورق، انه ناشف وفيه بحال يعني كيبان مسمد. فكنتمنى يكون عجبكم ديال الفيديو ديال نهار اليوم، وشكرا لكم على المتابعه.